ويا حلوين، فكرة مختلفة. مرحباكم. من داخل. مخيمين بالطرمه احنا. مخيمين، لا احد يسالنا وين المكان، مرة يكون المكان ورانا جبال وبحار، واذا سالونا شلون سويتوا هذا السمك، وين قليتوه، والله المقطع على قناتنا ديك يفوتكم. خرافي خرافي. يفوتكم شلون قليناه بمعدات حلوه، ما قليناه بالبيت، قليناه برا، طباخ صغير، تلقون فيديو كامل هناك. اول تجربه لنا. والله حلوه، وحتى تدرون دافيه، برا باردة بس هنا بالخيمه دافيه. تجربه الخيمة الصراحة حبيتها. لا حلوة والله. يوم شنو؟ صورة مصغرة من داخل الخيمه. شموسه شموسه دوم يقولوا قبل تبلشين حتى بعد شمن. بسم الله، عمي جوعان اكثر الجوع. عم انت مثلك انا غير، والله ما اقدر قطعنا الجوع، استحي. اكله حلاوة. سودي. الف عافية. ترى اخرب وياك بعد، والله ما صار واحد. هذا سمك؟ اشتهينا طماطم بس ما نجيب لنا طماطم، هي قومنا. هذا سمك؟ ايه. اقول يعني انت بالنسبة لي هذا سمك؟ انت الحرش ما ادري هذا ابو كيلو. شاقات حياتي ضوجي. ابو سد اليوم ينام بالخيمه. يوم ما طب للبيت. يوم ما طب للبيت. والله ما احكي لكم الطعم خرافي. والله زين بنت الديوانيه يفوت. صدق انت ليش ما تجيبيش طباخ مثل مالتنا هذا الصغير؟ واجيب لي خيمة واقعد وبرا وخيمة وخلاص. اي والله العظيم. بس ما تاكلها، تاكل شلونك؟ ذاك يقول بالمجاري يطلع. شي مرة جبناه ومن قالوا هيك تبي تروح منه بعد ما جبته. عون. الشارك. عظم صغار مزعج. هواي بعضان. يمكن تاخذهم واحدة السودي. لا ما واكله. لا لا. شنو لا؟ لا عظام بي. هذا شنو نظف اياه؟ حتى ما تقدر. ترى وخر مالته ما راد له شيء. تدري ما متعلم اكله هذا؟ متعلم على الكبير، هاي الكبير الشاوي. هي هاي نحطه من قبل ناكل، احنا قاعدين. هاي عظمه. انت ما تعرف تاكل. والله شموس انت ما ترضى. حبيبي باوع. توخر هذا. وعندك منه هذين شوفهن؟ توخرهن. خرب انه ولكم هاي هم خبره الموضوع طلع. انت توخر بس السنسول وتاكله. لازم هذا بالاطراف هم توخره. شوف هذا كومة. الباقي بعد ما بي. اي هذا هذا. طلع الموضوع دراسة. دراسة الموضوع حبايب. لا هسه تشوف اعطيتني اياها هم بي. اي نظفه زين. هاي مذلة هاي شموس. شو هو هذا؟ اي والله مذلة. والله احسن شيء تلفه بالخبز وتبعه هو وعظامه. مو تحشر وحده خاف. اذا حشرت عظمه نبتشها بخبزه هاي. ايوه كان هيك نسوي، نغص خبزه صلبه وناكل. والله ذكر احنا صغار. والله هو هيك يمكن هو عظمه. والله العظيم احنا صغار كانوا يجيبوه لنا هذا حتى ما يفلسونا. نقعد ناكل هو والعظم ونغص وعادي مثل الهوش. خوش نغص بالعظمايه وما ادري شلون يوكلونا خبزه وتروح. هسه نخاف عمي نطج جهالنا احنا. احنا عندهم قلب. بس ما كنا بهذا العمر. قويين. ترى كبار كنا، مو قبل عمرنا سنة ونص. لو عمرنا سنتين. لا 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 4 سنوات 5. 4 سنوات 5 6 كان عادي ناكل تشبيه بكبار. اي بغوضه عمي كنا. بس هو سعود يريد عمره سنة يقعد يضرب مندي. لا بس عجبني والله. طيب. هاي سوي. بس تدريني قلت لك ما يصير تشرب. هذا بس طيب. ما يصير تشرب مي ورا السمك؟ مو مال السمك، هذا. شنو هو؟ لبن ما يصير. لبن؟ سوي بقاع. صدق؟ اي والله. لا شيليه انا شربت. مو هذا اكو نوع معين مال السمك يقولون عود من تشرب هو اسمه بقوع ذاك. يصير بقاع ما ادري. اي سمك بقوع اسمه. يمكن. بس اعطيني، والله اعطيني سفن، شو مو طيب وياه. لا، هاي مو طيب. مو طيب، إيه. ما حبيته. اي هسه غير سفن، هذا لونه اصفر. هذا مو سفن هذا. لا، هذا شو اسمه؟ هذا ما ادري شو اسمه، اي. ما شو اسمه، الليمون. وهاي والله ذاك المقطع يفوتكم بديك قناتنا الثانية صورناه يخبل، دخلوا شوفوه وتونسوا. حبايب، هذا السمك ما يفيد واحد يبلع مثلي. هذا روح طويلة. اعترفت؟ يراد له روح طويلة. انا قلت تبلع ما له شي ضوج. انا ابلع فيوقف عظم قبل. هذا واحد يمزمز بيه ما يفلسه جوا بحلقه. ذاك يوم ابو سودي، ذاك كان وحده مرة كبيرة بالعمر طبت علي تغلط، قلت لي ما تستحين حاطة قيمة هيك هيك منك. صدق؟ والله تغلط علي، فقلت حجية تحياتي لك، والله الخيمة تسوى. هاي خطية ظالم نفسها. مرة كبيرة وغلطة الغلط، لا تسمعون الغلط. والله ظالم نفسهم، الحجة ما مقعدها بخيمة، ما ادري قضت عمرها قاعدة بالخيمة، والله ما ادري. بحيث بعتني فشار عن شنو؟ كيف؟ ليش ضايجة؟ ليش ضايجة؟ لا اكو ناس يكتبون انتم ما تستحون، هذا عمركم، هاي السوالف مال جهال. حبايب. حبايب، بس خليني اقول لكم شغله، ترى العمر واحد يعيشه مره واحده. خوش صدق العمر رقم. اي لا مو بس هاي، تعيشه مره واحده، يعني شلون؟ يعني هاي السوالف احنا اذا ما عشناها بطفولتنا عاد نعيشها هسه، لان احنا مره واحده نعيش. صحيح، اي والله. هذا راح نرجع جهال حتى نعيش هالايام. واحنا ترى مو ذاك الكبر، ترى هو احنا عمرنا بالثلاثين، شفنا من حياتنا. ما ادري يعني قضينا عمرنا ضيم وشغل ولعبان نفس ومدرسه. شفنا ايش عشنا. يعني انا هسه عمري كله هاي المفروض، يعني انا طفل المفروض عندي خيمه مجرب هاي، لكن انا طفل ما جربت هذا الشيء. صحيح، اي. خوش. ما اعرف. احنا شيء عاجبنا، لا مأذينا احد، لا بتجاوز، ما نعلم شغلات مو زينه. صحيح. خوش، بالعكس دا نونس الناس، دا نقول لكم عيشوا حياتكم، خوش، انسوا روحكم. يعني ما ادري بعض الناس يضوج، انا قلت هذول يضوجون لان ما يقدرون يسوون هيك. لان ما عندهم الحريه. العافيه. إن يعيشون السعاده. الحريه المطلقه. الحريه المطلقه، اي. خوش. فعلا يمكن اكو هسه مره اتمنى هي وجهها هيك خيمه وتقعد تسوي هاي الاجواء، لكن تلقى ابوهم ما يقبل. صحيح. من هذا المتعجرف. ايه. خوش. خاف تقول له اصلا اشتري خيمه، والله يقلبها خيمه. اكو ناس هيك، هي ناس معقده بالحياه. لا يعني عادي يمكن عندهم خيمه، بس يعني ما يطلعون ويصورون ويمشون. مو اصور، لا اعيش هاي ضيعه بالبيت. مكان. بس اكو والله ناس شايفتهم حتى كنا بالشمال، يعني بيشوفون بعيد نوروز العالم هناك. عم ناس عايشه حياتهم هناك، والله عايشين حياتهم خيمات. السعودي هذا؟ لا مو بجد السعودي، لا هاي بزونه. لا ناس عايشه حياتها وشلون؟ ايه هو يجينا ذا قاعد بحيث تشوفون فيهم خيمات خالين يبقون طبعا مكان بشيء يعني. يعني هسه لو بالبيت كان طلعنا. لا ما بي، نعم نظرة عن كثب، بحيث احنا لو بالبيت كان يعني يوميا طلع لنا مكان مخيمين، قد ما هناك حلوه الاجواء يعني وعندهم عادي. هسه اذا يمكن نروح مكان نخيم بيه لا ناس تتعجب وكتباوع، بس هناك لا عادي هالشي طبيعي. جلست كمل. نايم نايم نايم؟ اي لا مو سوري، ما اعرف شيء ثاني. اي. وين كنا نحكي؟ اقول لهم يعني احنا بربي لو طالعين مخيمين باي مكان لو ما حد بربيل تدرين؟ يستغرب علينا. تدرين وين؟ تدرين كل اسبوع اروح بهاي، كان يمنا منطقتنا. اي انا هسه جاي افكر هاي بيها. الخضار اويلي. والله تجنن، هاي كانت يمنا نقعد كل بيها اسبوع انا اروح وابوي اخذ الصدق معالق كنا. سمك ونخيم بيها. والله اذا رحنا هم نبقى بيها في اليوم. والله نروح شد ناخذ منطقة خيمتنا آمنة احنا هي. ونروح. نروح بيها نبقى نص نهار نهار. اي والله. حلوة. حلوة كلش حلوه، هاي مكان هناك كنا نروح له مرات، مرة رحنا ليش بدون إنه اي شيء. قاعدين بربي يدلوا لاوان لاوان. طريق الاوان هيك صار بيه كلش هم حلو، فكنا نروح له نقعد بيه. بس تقول ليش عفتوا اربيل وهاي؟ بعد واحد يعيشه، بس تبقى يعني يبقى مكان اربيل يختلف. والله انا قلت الشموسه. تدري احنا هسه جايين نطلع مقاطعنا مال اربيل ونبوع لهن. قلت لها بيوم من الايام الله يرزقنا اشتري بربيل هناك. ان شاء الله ان شاء الله يا رب. والله عشت ايام حلوة هناك. ليمون. كل شيء ما اكلتي انت، بس تردين تقلين وتاكلين. ايش بيك؟ وهاي شغلات نقص. ليمون عندنا ليمون. ما اقوم اجيب. بس روح جيب روح جيب روح جيب. والله من بداية حاضر كل شيء. ليمون هسه العصر وياه. ما اجيب. تعبت هذه صار 4 مرات اقوم واعوف بطني. جبنا ليمون وشغلنا هذا الضوء اللي هنا. وانا البطن لو ابوي شو اسمه واسوي لك هسه شاي يخبل. ما ادري رحم الله والديك. شوف هاي البصله ايش قد طيبة. بسم الله. انا كل شوي اقول بسم الله، مو هسه قلت بسم الله. هذول الاتراك شايفين من عندهم خيمة ويطبخون بالجبل ويشوف الجوع. وياهم والله ما اشوف مقاطعهم فن القهر. اي والله هم. اتمنى. اتمنى. اي والله. قد ما حلوة مقاطعهم. كلش حلوة. ان شاء الله خير السعودي، بس احنا ممكن مكانات ما عندنا مو مثلهم. نوع. انا هنا بمنطقتي اذا اطلع ب 11 بالليل تاكل كلاب. والله 15 كلب يركضون وراي. اي والله كلاب هواي. احنا قاعدين مجمع مسدود وهم يطبون بالمجمع. كلاب عمي. بكثرة اكو كلاب. ممكن اذا واحد يقتلهن هم خطية هلني، شنو ذنبهن؟ اكو يكون في محمية شي واحد يخليهن بيه. المفروض. بربيل سووا هيك، سووا لموهن وعلى الحدود سووا لهم شلون مكان محمية وخلوهن بيه. والله من يتقسبن يصيرن طيبات. ايه بس اذا هذول بالطحين ما تكسبن. اي. على ما قالتهم بالطحين. ابو السعودي اليوم ينام هنا. شموسه السود جوا. راح ابقى بالخيمه اليوم. هسه خلي السودي صوته تحجي، اذا بقى بالخيمه ل $100. $100. يبقى ينام بيها، واذا جاء اجى بالليل انا اجيك شوي اجي. اي والله سوي لي شاي هاي بالليل جيبي لي. هذا الشيخ علي. انا بدي اخلص منك. انصدم. قاعد عليك. هذا قويك وخلي شاي. اعطيك طاوة بيضتين. اقرص الصبح خبز. تريق. بس رأيك؟ ما احنا شيء الصبح تعال خيمة سوي ريوق اكل وارجع انام. إيه، بس شو تريد؟ جيب ليمون؟ لا بعد خلصنا. بس لا تفتح لنا الضوء هذا مال الطرمه. والله هاي مو اكل صار سم علي. طلع لي من الباب. هاي من البداية المفروض. صوت المرة مو خوش مرة. لا شنو حبيبي لا لا. ما اريد بعد خلصت سم صار علي سم. لا يا روحي. قصة الليمون قصة. مو تجيب لي اياه ما مقصوص. والله خوش رك. تفضل. تعب ابو اسودي سودا علي. يلا رياضة، يوم جمعة ما عنده شي. من رحت واسولي بعد ما اعرف شو احكي، والله استحي. وين الليمون؟ بالثلاجة. وين ويا خانة؟ اول وحدة لان تلقانا صغار جوا العراض، مو اول سنة، الثاني هذين البيض الحافظات. هذا عرضها. مشكولة ذمتي كم سن شكلتي؟ والله وايد. صديق. توقع يجيب سكينة بسنونة. كان مو كانت ناس سكينة. شلتها. شوف قلت له بس. والله انا نسيت والله العظيم. هسه النسوان اللي لعبن ليش طابوا بهالفيديو؟ البنات. زين حبيبي يلا بعد والله ما اقومك. الصخرين رجليك. لين يم الباب. العوبه الفاهيه. والله هذا انت تقول مو النسوان. والله شرف كان هسه كان الصخره رجولك كان قال لي هنا رش. هنا. وش هنا ولك؟ لا مو هيك ابو نوني. هسه انا اشوفك اللقمه شلون تصير. الطعم فرق. والله والله نطلع. لا ما حبيت انا والله. ما بتروح من العظام. يعني صار ساعة فلس ويطلع بالعظام. ابو اسود انت ما تعرف تاكل، قلت لك علمتك. لا وخرهن. هم دا يجيب عظام. والله صار جاي وخر ولا اكو عظمه. وين انت؟ انا عندي فتش احس بعظم. والله وديك. شوف ابو اسود جد يوم كله حبيبي وحياتي وهيك واحبه معامله بحنيه. مو زين امدح بيك اني. هو بس يفشل بيه. هو اصلا هذا ينوكل هو عظمه. هاي شنو هاي؟ شلاب احنا؟ شوفوا وهسه خلوا ليمون. هيك هاي صارت لفه حنينه ويا خضورات وطرشيه. والله عبالك شنو طالع انا. كلهن ما قالت لي. هو اصلا انا كنت وياه طالع للسوق. ما كنا السوالف. راح اسوي طرشي والله راح يصفنك. حطت ببالي بعد اسوي طرشي. راح يصير بي صداع من قد ما مركز على العظم. عادي انت كبير قبل راح تصبين. اي على شنو؟ اروح اموت بالعظم؟ عظم انا. اسم الله عليك. ابو اسودي موت عظم. كان اجدادنا اجدادي يعني عندهم شعار بالحياة، هي أكلة هي موتة، يعني ياكلون يقول لك ناكل ونموت. بس شو ورطة شو حكيت المثل هذا؟ ايه لو ساكت احسن. بحيث كانوا حتى لو مريضين ياكلون. موتوا لا تقول لا تاكل. يقول لك هي أكلة هي موتة، هيك ما شلون يقولوها. وكان بس عمروا والله لل90 يلا ماتوا. لا الاكل ما يموت بالعكس. بس لا عمي ياكلك البيت ما يموت، بس ياكلك هاي المطاعم واكل المهدرج واكل المعلبات اكيد يموت. يعني سجنة واحدة تقول ايش قد اكلت سمك؟ ايش قد ما تاكل اكل سمك، هو كله زين هذا. مقلب الدهن. عاد وين مقلب الدهن؟ يعني وين يتقلب؟ راسك؟ ما مقلب الدهن. اليوم خلينا نجرب نشويه. نشويه؟ نشويه. شو تقول؟ والله يخبل بالشوي. انت انا ما اكله بالشوي. وين ماكل؟ ما اكله قبل شاوينا احنا ببيتنا. لا طيب. والله، ايه انا شويته سوبايه خليت وقمت اقلب بيهن جواه فحم يبو مخيف مو طيب، هيك. أنا طيب. أحسه. ايه. يصير. الصبي ريحه مال الشوي يتخبل مال الحرق. فد يوم فد يوم. وين نسوي فد يوم؟ سوي شوي. ونجربه شوي يكتب لنا. أو الصدق ما يعرف ياكل اللحم، هيك ياكل من بعوضها، الدجاج، السمك، مو عظام. الدجاج. يعني مو اكل، ما تعرف تفلس اللحمة كلها وتاكلها وهاي، يعني من تاكل تعوف. هذا اي ما اعرف اي بس لا. ما ادري حتى. السمك الكبار خو ماكو شيء غيره حتى الجلد اكله. لا بس اسمك ولا بس اسمه شيء هذا. هذا ما اعرف ايه. اللحم مرات هم اصلا غثني. اشوفه. والله لو ما متغدى احسن. ايه لا مزعج تظل ساعة تفلس بيه. انا اقول لك واحد يقلي ويفلسه ويحطه بماء هو يقعد ياكل. ايه. طيب. خبز يصير. هاي مخه طول. لا وهذا مو مال خبز الشعير لا بالنفس. لا طيب ما بشي. لا والله مال خبز هذا مال تنور. والله شو عجبنا نجيب تنور. والله عجيب. مخبز مال مشتهى. لا عجيب تنور والله. هيك الدنيا باردة الشغلة عدف وتوقف. اي والله حلو. سوي لك خبزات هذني المختمرات والله مشتاق اذوقهم. والله كنا انا بس نقعد نخبز سويا، تتذكر من كنا إيه. قبل هاي كنت اخبز اني، كان ما عندي شي ونقعد نخبز انا وبسودي بالليل. اي والله. والله ببركة. عمي طيب. احنا تحسنا شياب مو شباب. طيب طيب. أنا تدري صدق. ايه. طيب. الخبز فيه شيء طيب، حتى الخبز المخبوز ما يأذي المعدة لأن نفس التمر مو مثل هسه هذا اللي كله يبيعوه نشا كله. لاستيك. شايفين هذا النشا شو يسوي بالمعدة؟ ولا إذا بلع ما ينبلع. شايفين شو يسوي بالقولون؟ النشا اصلا مو زين. هاي الكليات ايش قد يأذيها؟ وخبز المخابز كله نشا. ليش يخلون نشا؟ نشا لا، سودة سودة. سوداء يا نشا هي الفوق. انا اخبط بيناتهم الاثنين بيض. قلت انا ليش يحطون نشا؟ اول ما اسمع. سودة. سوداء عندي اختمر بساعة. سودة مو زينة، هاي تنفخ دم القولون. حلو. كلياتها مو زينة عليها، فيها مضار على الكليات مو طبيعية. صحيح إيه. والخبزة تصير عبارة عن لاستيك، وذاك اليوم نريد نبلعها ما نبلع، احنا ما نجيبه بس من نروح يم مكان يعني خطار يم احد من يصبون غدا لو شي يجيبوه، فما فد والله سعدي ضوج. بيت خالتي انا يخبزون خبز بيت، كنا نروح يمهم. اي والله يخبل. خبز الصبح حار يجي مال بيت. اي والله يخبل خبزه. يعني اكتفيت؟ اكتفيت. بالعافية. اي والله. هذا الخس مو مشتهي شو شال خسي ويا السمك وكل لا ويا شنو هو السمك. الزفارة؟ هو وش ما خس. يصير ما يصير هذا شنو ويا ما السمك. يصير؟ والله يصير. كل شي حط عندنا، كل شي عمك كل شي ياكلون وياه. اروح اغسل وجهكم. حتى انا عرفتني. هاي شنو هاي ولك؟ بكل شي يغسل ويجينا. غير ظلمه. ظلمة والله. ظلمه. تعال جيب وياك قلاصات شاي. ماشي. والشكر انا هسه اسوي شاي. اسوي شاي على هذا القول يخبط. طيبة. انا احب هذا السمك ما اشبع منه. البصل ذاك كم جبناه فد حار، بحيث ماكو، ما نقدر ناكله قد ما حار. بس هسه لا، هذا كلش طيب. ما ليش هو هم اخضر بس حار، كلش حار، بس هذا لا. الحمد لله. اسوي الضوء. هاي السودي لو قاعد فلشنا. يتفنن، هو علي يتفنن. نورنا. ماشي. ليش ما جبت هاي من البداية؟ والله شبعنا وانتخمنا، تجنن. مكانكم خالي حبايب. انت من البداية ما مضبط وضعك. اي والله. مسعودي. يعني. شلونك؟ يلا حبايب، نشوفكم مقطع جديد. باي باي. باي باي.